السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نبداو فيها ان شاء الله لو مود ديكونيكتي. بالنسبه لو مود كونيكتي كنا شفنا فيه كنا كنفتحوا لا كونيكسيون، من بعد كنديروا لو تريتمون ديالنا، من بعد كنسدوا لا كونيكسيون. يعني لو تريتمون ديالنا كان كيكون كونيكتي ديريكتومون مع لا باز دو دوني، يعني كيخدم مع لا باز دو دوني ديريكتومون. بالنسبه لو مود ديكونيكتي العكس تماما. شنو كيوقع في لو مود ديكونيكتي؟ كنديروا واحد لا روكيت ديالنا، يعني الا بغينا نيكزيكوتي واحد لا روكيت ديالنا كنيكزيكوتيوها مع هاد لوبجي اس كيو ال داتا ادابتر اللي هو هذا اس كيو ال داتا ادابتر بوين سيليكت كوموند ايتيغال نيو اس كيو ال كوموند، وكنديروا لا روكيت ديالنا وكنعطيوه لا كونيكسيون اللي غيخدم بها. من بعد هو شنو كيدير؟ كي يمشي لا باز دو دوني وكيجيب لينا كوبي من هاد لا طابل او لا لي طابل، لحقاش يقدر تكون هنايا روكيت وحده، يقدروا يكونوا بزاف ديال لي روكيت في نفس لا لين او لا دي روكيت منفصلين على بعضياتهم. المهم هادوك لي روكيت كيمشيو لا باز دو دوني، كيجيب لي كوبي من كل طابل اللي باغي نخدم بها انايا في لابليكاسيون ديالي. من بعد كيجي وكيحطها ليا في هاد الدي اس اللي هي لوبجي من لا كلاس داتا سيت. هاد الداتا سيت اللي بغينا نفهموها اكثر دايره بحال هاد الشكل هذا. غير هاد الشكل هذا مصاوبو غرافيك، وهنايا كنخدمو باركود. هنايا الدي اس غنخدمو بها ان شاء الله باركود. بغيت نوريكم غير ليكزامبل ديالها كيفاش كتكون غرافيك. يعني هذيك الدي ا كتمشي لا باز دو دوني وكتجيب لي مثلا كوبي من هاد لا طابل باسيون، كتجيب لي كوبي منها. كتجيب لي كوبي من لا طابل اوردونونس وهاد لي طابل حتى هما. وفي نفس الوقت كتهز ليا معاهم حتى لي غولاسيون اونتر لي طابل و لي كونترانت اللي كاينين في كل طابل. فوالا، يعني الداتا سيت كتكون دايره بحال هاد لا طابل هادي اللي نقدروا نقولوا في كل كاز من ديك لا طابل اللي في الداتا سيت كتكون فيها واحد لا طابل محطوطه في ديك الداتا سيت. دونك الداتا سيت كيكونوا محطوطه فيها واحد لا كوبي من لا باز دو دوني اللي غادي نخدموا بها حنايا. قبل ما نعرفوا حنايا كيفاش نخدموا بهاد الداتا ادابتر، يعني قبل ما نخدموا بهاد الداتا ادابتر اللي غادي تجيب لينا واحد لا كوبي من لا باز دو دوني وتحطها لينا في الداتا سيت، كيخصنا ضروري نعرفوا واحد لي زوبجي اللي هما داتا تيبل والداتا رو والداتا كولوم. لان هاد لا روكيت فاش كتجيب ليا هاد الداتا ادابتر، فاش كتجيب ليا واحد لا كوبي من هاد لا طابل اليف وكتحطها ليا في هاد الداتا سيت، راه كتحطها في واحد لوبجي داتا تيبل. وهاد لوبجي داتا تيبل اللي كيتكون من دي زوبجي داتا كولوم و دي زوبجي داتا رو. داكشي علاش غير خصنا ضروري نعرفو كيفاش نخدمو بلي داتا تيبل داتا رو و داتا كولوم، باش من بعد ان شاء الله كتسهل علينا الخدمه وكتسهل علينا اننا نفهمو كيفاش كيتحطوا لي زانفورماسيون ديالنا في هاد الداتا سيت وكيفاش نبقاو ناكسيديو ليهم. بالنسبه لهاد لو نون اللي هنايا هاد اليف، يعني حنا عندنا في لا روكيت هنايا السميه ديال لا طابل اللي هي اليف. علاش حتى هنايا سمينا اليف؟ وممكن ما نسميهاش اليف، نسميها اي حاجه باغ اكزومبل بحال هكا، لان كيخصني نعرف ضروري بالسميه ديال هاد لا طابل هادي في هاد الداتا سيت. هاد الداتا سيت فاش كندخل ليها انايا هاد لا طابل كتعطيها لانديس زيرو، ولا طابل الثانيه لانديس 1، لا طابل الثالثه لانديس 2، وهي غادا بحال هكا. ولكن بالنسبه لو نو ديال لا طابل كيخصني نكتبو لها ضروري باش هكا كتكون عندي لا بوسيبيليتي انني ناكسيدي لديك لا طابل عن طريق لانديس ديالها او لا لو نون ديالها. بالنسبه لينا حنا دابا ما غاديش نخدمو بهاد لوبجي اس كيو ال داتا ادابتر، غادي نخدمو بواحد بلوبجي داتا تيبل. غادي ندير نقدر نسمي بعدا هاد الداتا تيبل، نعطيها واحد السميه باش هكا كيف ما قلت لكم كان اكسيدي ليها في الداتا سيت بالسميه ديالها اولا بالانديس ديالها. dt بوين تيبل نيم ايتيكال اليف، نخدمو على اليف. ومن بعد هاد الداتا تيبل كيخصني نعطيها لي كولون ديالها. يعني كنديكلاري هنايا واحد داتا كولون، نسميها دي سي ايتيكال نيو داتا كولون. هاد دي سي هادي كنعطيها حتى هي النيم ديالها، لو نون ديال هاد لا كولون.
نسمي باغ اكزومبل نيميرو كي خصني نحدد ليها لو تيب ديالها data type est égal type of نستعملوه int و ابخي كي خصني ناجوتيه للداتا تيبل dt.columns.add add h هاد لوبجي dc فوالا راني زدت جوج ديال لي كولون وحداخرين لو نون و البرينون لي لو تيب ديالهم string ومن بعد كنزيدهم في هاد الداتا تيبل كي خصني ناجوتي هاد الداتا تيبل في الداتا سيت يعني ds.tables.add شنو غادي ناجوتي واحد لا طابل يعني هذاك لوبجي داتا تيبل dt و ابخي غادي نخدمو حنايا على هاد الانترفاس اللي غيكون فيها لاي دي هنا باردون اي دي élève او لا نيميرو نيميرو لو نون البرينون ديال l'élève وهنايا في الداتا جريد فيو غادي تافيشاو لنا لي زانفورماسيون ديال هاد لوبجي هذا كي خصنا نعطيو الداتا جريد فيو واحد البروبريتي اللي عندها اللي هي داتا سورس هاد الداتا سورس اللي غادي نافيكتيو ليها ds.table يعني لا سورس ديال لي دوني اللي غيتافيشاو لنا في الداتا جريد فيو ملي غادي يجيو من هذيك لا طابل اللي كاينه في الدي اس هاد لا طابل يا اما غادي نعطيوها لا طابل 0 او لا لا طابل élève يا اما كنأكسيديو لها بلو نون ديالها او لا بلانديس ديالها وبالنسبه للانديس قلنا على حساب شكون لا طابل باغ اكزومبل هنايا هاد لا طابل راه هي الاولى اللي دخلناها للداتا سيت دونك كتاخد لانديس 0 لا طابل اللي وراها كتاخد لانديس 1 ايتترا غادي نمشيو نخدمو دابا على البوطون اجوتي بالنسبه للبوطون اجوتي كي خصنا ناجوتيو واحد لا لين جديده هنايا غادي نديرو دي اس يعني ديك الداتا سيت غنأكسيديو لا طابل اللي فيها tables de 0 او لا tables élève rows add غادي ناجوتي واحد لا لين جديده شنو هما لي شون اللي عندنا نيميرو اللي هو int وعندنا لو نون string وعندنا البرينون string يعني لو شون الاول هو int.pers textbox 1.text لو شون الثاني اللي هو لو نون و لو شون الثالث اللي هو البرينون نقدروا نديرو هنا واحد لو ميساج بوكس باش نعرفوا بان هاد لي ليفرات اجوتا اجوتي هادي بالنسبه لاجوتي بالنسبه للموديفيي كي خصنا نريشيرشيو على هذاك ليليف اللي بغينا عن طريق حنا نستعملو باغ اكزومبل لو نيميرو ديالو نريشيرشيو عليه على حساب لو نيميرو ديالو في هاد التكست بوكس و ابري نافيشيو لي زانفورماسيون ديالو هنايا ومن بعد نموديفيو بالنسبه للموديفيي خصنا نريشيرشيو على ليليف اللي بغينا حنايا نستعملو حنا باغ اكزومبل لو نيميرو ديالو نقلبو عليه بلو نيميرو ديالو ومن بعد نموديفيو عليه كنديرو ds.tables de 0.select h غادي سيليكسيوني ليا لو نيميرو est égal لو نيميرو اللي كيساوي ليا int.pers textbox 1.text وهادشي هذا غيخصني نافيكتيه لواحد لوبجي داتا رو باغ اكزومبل dr est égal هاد داتا رو هذا وغيخصني ضروري نعطيه لانديس 0 هكا كتعني ليا باللي
باغ اكزومبل يقدروا يكون عندي بزاف ديال لي زيليف اللي عندهم هاد لي نيميرو هادو، يعني في هاد لو كا هذا غادي تافيشا ليا بزاف، اولا غتعطيني بزاف ديال لي ريزولطا. حنا غادي نهزو غير الريزولطا رقم زيرو، يعني اول واحد هو اللي غادي تهز ليا في هاد الداتا رو، لان هاد الداتا رو كتهز فيها غير ليني وحده. فوالا. ابخي غيخصنا ضروري نعرفو واش هاد الدي ار واش راها نول ولا ماشي نول، يعني واش راها فيها شي ريزولطا اولا ما فيها حتى شي ريزولطا. غندير واحد الكونديسيون اللي فيها دي ار if دي ار ديفيرون دو نول. الا كان ديفيرون دو نول شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو دي ار بوان begin edit، وهنايا دي ار بوان end edit، وفي وسط منهم في غادي تكون الموديفيكاسيون ديالي. هنايا البدايه ديال لا موديفيكاسيون، وهنايا النهايه ديال لا موديفيكاسيون، وهنايا ندير الموديفيكاسيون ديالي دي ار. هنايا نقدر ناكسيدي لهاد لي شون الفوق تا هما بالانديس ديالهم اولا بلو نون ديالهم. هنا باغ اكزومبل نستعمل لو نون est égal textbox 2.text، وهنايا نفس الحاجه. يعني هنايا كنقول ليه بلي دي ار دو نون، يعني هاد دي ار اللي عندك هنايا لو نون ديالو، وبيان سور هو لو نون القديم، ها لو نون الجديد ملي غادي تجيبو، يعني كنكون موديفيتو انايا في لي تكست بوكس. هنايا تكست بوكس 3. فوالا كسالينا البوطون موديفيي. بالنسبه للبوطون سوبريمي كنديرو نفس هاد لا ريشيرش، كيخصنا نريشيرشيو ضروري على شكون هو اللي بغينا سوبريميو. من بعد غادي ندير واحد لا كونديسيون، لا كونديسيون ديال دي ار واش فيها شي ريزولتا ولا ما فيهاش. if دي ار ديفيرون دو نول، الا كان ديفيرون دو نول دونك راه لقينا هذاك الليف اللي كنقلبوا عليه. دونك غندير دي ار بوان ديليت. نزيد واحد الميساج هنايا باش نعرف بلي راه تسوبريما. سوبريمي. سينو راه ما نحتاجش انايا هاد لي ميساج بوكس، انا كنبغي غير نتاكد من هنايا. سينو راه ما كنحتاجش الميساج بوكس لحقاش الداتا جريد فيو ديالي اللي غادي نافيشي فيها راه ليتها مع زعما عطيتها الداتا سورس. هنايا عطيت هاد الداتا سورس اللي هي هاد لا طابل هذا. وفاش غنكزيكوتيو غادي تبان لكم شنو كنقصد بالضبط، لان اي موديفيكاسيون دارت كتبان نيشان في الداتا جريد فيو اوتوماتيكمون. نديرو موديفيي، وبقات لينا لا ريشيرش. بالنسبه لا ريشيرش حنا عندنا جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى اللي هي هذه الطريقه اللي هي سامبل. نديرو الكونديسيون if دي ار ديفيرون دو نول. كنديرو دي ار دو نون. ما غاديش نبدلو لو نيميرو لاننا غادي نعتبروه كلي بريمير وما خصوش يتبدل. بالي يكون شي الف واحد اخر عنده نفس لو نيميرو، وهكا غادي يوقع علينا مشكل. سي ميو لي كلي بريمير ما نبقاوش نبدلوهم. دي ار دو نون text box 2.text. هنا راني قلبتهم باردون. هنا التكست بوكس 2.text هي اللي غادي نافيشي فيها دي ار دو نون بوان تو سترينغ. ونفس الحاجه بالنسبه لتكست بوكس 3. تكست بوكس 3 غادي نافيشي فيها البرينون بوان تو سترينغ. البرينون بوان تو سترينغ. هذه بالنسبه للطريقه الاولى. غادي نيكزيكوتيو دابا ومن بعد غادي نشوفوا الطريقه الثانيه. ناجوتي واحد ليليف باغ اكزومبل، ناجوتيو. فوالا راه تاجوتا معنا اللي هو هذا. وكيف ما قلت لكم راه الريزولتا ديال اي موديفيكاسيون درناها كتبان اوتوماتيكمون في الداتا جريد فيو. بالنسبه للثاني نديرو باغ اكزومبل
فوالا هما تاجوتاو ليا 3. نمشي نموديفي باغ اكزومبل رقم واحد. رقم واحد اللي غادي نخلي ليه هنايا نفس لو نون، وهنايا ندير باغ اكزومبل هكا موديفي. هنا عطانا شي ايرور. نشوفو شنو هو المشكل، حيت قالك لو نيميرو لا كولون نيميرو ما كايناش. هنا عندي نيميرو، هنا نو برينون، حيت هنا داير نيم سبيس ماشي نيم سبيس، باردون. هنا الكولون نيم، كولون نيم باردون، كولوم نيم. غادي نعاود نيكزيكوتيو ون اجوتي هادوك 3 ديال لي زيليف. فوالا هنا من بعد ما زدت 3 ديال لي زيليف، غادي نحاول نموديفي ليليف نيميرو 2. باغ اكزومبل نرد ليه لو نون ديالو كلو مينيسكول، و البرينون ديالو نخليه بحال هكا موديفيي. فوالا راه تموديفيا معنا. بالنسبه لسوبريمي، نسوبريمي باغ اكزومبل ليليف نيميرو 1، سوبريمي. فوالا راه تسوبريما وبقاو ليا غير هاد الجوج هادو. وبالنسبه لا ريشيرش، نزيد باغ اكزومبل واحد ليليف واحد اخر باش تبان لينا، يبان لنا ليكزومبل. نغوشيرشي باغ اكزومبل على نيميرو 3. ريشيرش، فوالا راه تغوشيرشا ليا، راه عطاني افيشا ليا لي زانفورماسيون ديال ليليف نيميرو 3. هادي بالنسبه لا ريشيرش بالطريقه الاولى اللي كنت قلت لكم. بالطريقه الثانيه حنا غادي نشوفوها دابا نيت. بالطريقه الثانيه غادي نحاولوا نكومونطيو هادي. بالطريقه الثانيه كان فيلتريو لا طابل. لا طابل نورمالمون فاش كان اجوتي فيها هادوك لي زيليف كاملين، كيتافيشاو ليا كاملين في الداتا جريد فيو. هاد لا ريشيرش الثانيه اللي بغيت نقول لكم، كتفلترا ليا لا طابل وكيتافيشا ليا في الداتا جريد فيو غير الريزولتا اللي راني فلتريت بها، وفي نفس الوقت كيتافيشاو ليا حتى في لي كونترول ديالي. هنا نشوفو كيفاش كنديرو دي اس بوان تيبلز دو زيرو بوان ديفولت فيو بوان رو فلتر. كنفلتري باش بهاد نفس لا كونديسيون اللي عندي هنايا. فوالا. وهنايا كيخصني نافيكتي هاد لا ريزولتا لواحد لوبجي داتا رو اللي هو دي ار، وكنقول ليه دي اس بوان بوان ديفولت فيو باردون بوان تيبل 0 بوان ديفولت فيو دو زيرو. ديفولت فيو دو زيرو بوان رو. علاش درنا ديفولت فيو دو زيرو؟ بحال القضيه ديال هنايا. الريزولتا يقدر تكون عندي فيها بزاف ديال لي ليني، و لوبجي داتا رو كي عنده الحق يهز غير واحد لا ليني. داكشي علاش كنقولوا لهنايا هز ليا الريزولتا دو زيرو، يعني اول ريزولتا. نفس الحاجه بالنسبه لهنايا كنقول ليه هز ليا اول ريزولتا. وضروري كيخصنا نقولوا ليه بان هاد الريزولتا هادي راه سو فورم ديال واحد لا ليني اللي هو رو. ضروري كيخصنا نديرو رو والا كيعطيونا ايرور. من بعد كيبقى هنايا نفس لو كود، يعني كنافيشيو لي ريزولتا ديالنا في هاد لي تكست بوكس. وباش تبان لكم باش تبان لكم الريزولتا مزيانه، غادي نحاول نكوبي هاد لو كود هذا وغادي نحطو هنايا وغادي نفسر لكم علاش. هنايا غادي نخليها فيد، يعني ds.tables20.defaultView.rowFilter. شنو هو الفلتر اللي غندير على هاد لاطابل؟ لو فيد، يعني حيد ليا لي فلتر كاملين اللي كاينين على هاد لاطابل. هنايا كنقول ليه الفلتر اللي غدير ليا هو هذا، ولا طابل كتفلتر ليا وكيمشيو ليا لي زانفورماسيون ديالي كاملين
ماشي كيمشيو يعني كيتمسحوا، يعني غير لا طابل كتفلتر، وكيبقاو غير لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه بهاد لا كونديسيون، يعني لي ريزولطا ديال هاد الفلتر اللي خرجت هنايا. ومن بعد باش نقدر انايا نرجع الداتا جريد فيو ديالي يتافيشاو فيه لي زانفورماسيون كاملين اللي كانوا من قبل، كيخصني نحيد هاد لو فيلتر هذا وكنردو فيد. هانتوما غادي تفهموا معايا اكثر. اكزيكيتيو. فوالا راني زدت 3 ديال لي زيليف. غادي ندير لا ريشيرش على باغ اكزومبل نيميرو 2 ريشيرش. فوالا كيما قلت لكم كتفلترا لا طابل ديالي او لا داتا جريد فيو، كتفلترا وكيولي فيها غير الريزولطا ديال هذاك اللي انا كنغوشيرشي عليه، وفي نفس الوقت هما كيتافيشاو لي زانفورماسيون ديالو هنايا. دابا الا بغيت نرجع هادوك لي زانفورماسيون اللي كاينين، انا راني درت هذاك الرو فلتر ايتيغال لو فيد في البوطون اجوتي، يعني ناجوتي باغ اكزومبل واحد لو نيميرو 3 واحد اخر باش في نفس الوقت نوريكم لا ريشيرش. numéro 3 par exemple ajouter. فاش غناجوتيه ها هو راه كيرجعوا لي زانفورماسيون ديالي لحقاش حيدت الفلتر. وفي نفس الوقت بغيت نوريكم باللي باغ اكزومبل هنايا راه عندي هاد ليليف عنده نيميرو 3 وهاد ليليف نيميرو 3، بجوج بهم عندهم لو نيميرو 3. يعني انا فاش غادي نغوشيرشي على نيميرو 3، شكون اللي غادي يطلع ليا؟ واش غيطلع ليا هذا ولا هذا؟ حنا قلنا كنعطيوه 2 0، يعني كيطلع اول واحد دائما. فوالا راني داير 3 ريشيرشي، ها هما تفلتراو بلي راهم بجوج بهم فيهم 3، ولكن كيافيشي ليا هنايا لي زانفورماسيون ديال اول واحد. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا مزيان، ونتمنى اللي عنده شي تساؤل، اللي عنده شي حاجه ما فهمهاش او لا شي حاجه ما تطرقناش ليها في هاد لا بلاي ليست او في هاد لي فيديو كاملين اللي سبقوا، نتمنى انه ان شاء الله يقولها لينا. فوالا شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو.